الزاك، السادة المستشارين البرلمانيين والبرلمانيين، السيد رئيس مجلس الإقليمي ورئيس مجلس العلمي، السادة رؤساء المصالح الجهوية والمحلية، السادة وسائل الإعلام، السادة زملائي المجتمع المدني، أيها الحضور الكريم كله من موقعه. سيد الرئيس، نتمنى هذا الاجتماع يكون في شهر 8، إنما شهر 8 الحرارة من مزنوق إله لازم رجليك دميجي حتى كاع من رجلينا. ولهذا السيد الرئيس أنا لا نتكلم، إنما الإخوان تكلموا سابقين في مشاكل الإقليم كلها، هي أنا نتكلم شوي في مشاكل الإقليم ونمشي للمجتمع اللي كنمثلو في المجتمع المدني. إقليم أسرزاك إقليم الحقيقة نقولوا حنا على أنكم خاصكم تتعاونونا كيف يعاونوا غير الناس الجبال في الأطلس الكبير، يجوهم غرايك على حساب الثلج ويجوهم الإعانات ويجيهم جميع المسائل كتجيهم غرايك كتعاونهم من جميع جهات المملكة. حنا خاصكم تعاونونا في شهر 7 و8 و9، كنكونوا هنا ما يقعدهم في شهر 8 و9 إلا القدماء المحاربين اللي ما عندهم ريال والعامل والسلطة ديالو، راه هادشي كيقعد هنا، هما اللي كيبقاو هنا، كيبقاو المتقاعدين يجوا طالعين على الشارع ويدقوا باب العمل ويدخلوا عليه، العامل ما عنده ما يعطيه، راه مفتوح عطيتوه ما يعطيه، على حساب قولوا ما عطيتوه والو، قال عن هاد الفلوس مازالت حابسه، كلشي مازال حابس، حنا نجيوه كل ساعة، قال عنه ما عنده شيء، كنقول له السيد العامل راك هو في عمار معنا اهو، راك ماشي في عمار، راك ما عطيتنا والو، حنا نعرفوا غير العامل، ولكن العامل ربما عنده اكراهات خاصة. ولهذا اقليم أسرزاك راه ما خاصو كاع الحقيقة المباني، ماشي نقول البنية التحتية، المباني راه كاينه، ولكن اللي خاص اللي يخدم فيها الطب كاين، ما كاين اللي يخدم فيه. نسد عدد ديال كما قالوا بعض الاخوان التدخلات ديال نسد عدد ديال المصالح بحال القرض الفلاحي، بحال الثقافة، بحال كذا، لا قليل تزيد قدام وحنا يسدوا لنا المصالح. عندنا هذا الاقليم بعض المصالح فيه سايبه بحالاش، واسمحوا لي راني ما نعرف نتكلم، لا قلت شي كلمة ما هي عادية راه، ولكن بغيت نوصل رسالة. عندنا بعض المصالح بحال دابا عندنا هذا مثلا عندنا غزال في المنطقة، مثلا عندنا عود حطاب، مثلا عندنا صدره، واش ما كاين المياه والغابات واش تقول لها واش عايزه، ما كتلقى باش نكونوا صراحة. عندنا الماء ما هو خايب، ما كاين الله ما كاين، وحتى اللي بغى يقعد في الصيف وبغى يخلص المكيفات ما كيخدموش. وهذا الاقليم هذا باش تعرفوا السيد الرئيس والسيد الوالي، راه القدماء المحاربين هما الاغلبية اولادهم، الماستر اولادهم والمجازين اولادهم والمعطلين اولادهم، وراه كيدقوا ناقص الخطر. الا ما قال السيد العامل والله نقولها لكم انا بصفتي فاعل جمعوي كنمثل القدماء المحاربين على مستوى الجهة كاملة، راه ناقص الخطر كيندق، وخاصكم تاخذوا هذه المسائل بعين الاعتبار. انا ممثل جهوي، والحقيقة اقليم أسرزاك هو اللي كيخدم مع القدماء المحاربين، خرج لهم التعاونيات ما تزولوا، خرج لهم المسائل ما تزولوا. الجهة انا 4 سنين هذه في الجهة، ودرت طلبات عده مصالح في الجهة، ما استقبلني الا رئيس واحد، الرئيس السابق ديال البلدية، الرئيس ماشي هذا ربما خوه، الرئيس السابق ديال البلدية هو اللي استقبلني. الوالي السابق درت له 4 طلبات ما استقبلني، مخدومة. من هنا القدماء المحاربين كيمثلهم الكاتب ديالهم في جميع الهيئات، لا في الزيارة الملكية ديال سيدنا، وحنا مهضومين، الجهة هضمتنا. وراه ما هي معقولة هذه المسائل هذه، وكنقول لكم بينهما القدماء المحاربين ديال الخازنيه وديال العسكر وديال الدرك الملكي راه كيدقوا ناقص الخطر، بخصوص هذا الاقليم، لان الكثافة ديالهم في هذا الاقليم. وخاصكم هذا البرنامج اللي عطى سيدنا الجهات الثلاثة اللي خاصكم تخصصوا منه واحد القدر كبير للهشاشه، ماشي شي حاجة الهشاشه، راه الهشاشه في هذا الاقليم وفي القدماء المحاربين على مستوى الجهة كاملة. انما شفت اصحاب الطرطار كيقولوا من هذا الاجتماع اللي درتو معاهم عطيتهم 10 مليار وما مزيد لهم والو، وعندكم تقول حنا قل باش نقولوا صراحة. هذا هو اللي بغيت نقول لكم، وشكرا على زيارتكم، وخاصكم ديروا لنا اجتماعات شهر 8 باش يحضر رجل من رجلي، وشكرا.